Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez tous bien. Je suis Shaima Njari, étudiante à l'ISCAE Rabat en pré-master où j'étais avant ECS في CPGE في طنجة. Donc, بغيت نبارطاجي معكم mon expérience في le concours oral et le concours écrit في l'ISCAE. قبل ما نهضروا على le concours, خلينا نهضروا على la préparation psychique avant le concours parce que je trouve que c'est un point très important et qui fait de la différence. في la période de préparation, personnellement, je stresse trop. J'ai essayé انني نقرا كل حاجه بوحدها وما بقاش نقز من حاجه لحاجه، ما قدرتش. دونك شنو درت؟ شديت اون فوي كتبت فيها كلشي اللي خصني نقراه دو ا زد. هكا قدرت اني نكون ما قرات شي حاجه جلاكوش، بقيت غدا حاجه بحاجه حتى ساليت كلشي. و جو بونس كو هادشي عاوني انني نكمل وانني نحافظ على الوقت. Donc, la journée de concours, je vais comme 3 conseils. Premièrement, ما تهضروش مع صحابكم على القرايه du tout parce que ça fait نهار الكونكور واخا تهضروا على القرايه ما غتزيدكم حتى شي حاجه. اللي راجع شي حاجه راه راجعها، اللي قرا شي حاجه راه قراها. دونك سا غيان افوا انك تهضر على القرايه في وسط النهار ديال الكونكور. Et la deuxième chose, c'est que ما بين les preuves ou l'épreuve ما قرناش les réponses ديالنا parce que ça fait غلطتي في une question c'est terminé déjà. حطيتي الورقه ديالك ما عندك كيفاش دير تبدلها، دونك ما كاينلاش تحطم وباقي تابعينك جوج ديال لي زيبروف وحدين اخرين. دونك صافي سكي باسي باسي. لا troisième chose هي ما تبقاش تدور من هنا ومن هنا باش ما تشوفش لي رياكسيون ديال الناس الاخرين وباش ما تقارنش راسك مع الناس الاخرين. لا جورني ديال الكونكور سي توا ولا فوي سي تو، حتى واحد ما دخل بيناتكم. دونك ما تخلي حتى شي حاجه تدخل بيناتكم. Passons à les 3 matières اللي كندوزوهم. دونك عندنا لي مات، l'anglais ou le français. Donc بالنسبه للفرنسي c'est une culture générale. par exemple في العام ديالي كانوا الكناين داروا لنا على لو تيم ديال الديزير، مي في ليسكا حطوا لنا لي طون. بوتيتر شي اللي قرينا في البروميير اني ديال اس اس يقدر ينفعكم باسكو كنا قرينا على لي طون، مي لا دوزيام اني ماشي بالضروري تحط لا ميم جوج. بالنسبه لي مات ولونجلي سي ان كيو سي ام. دونك اذا كان جاوب صحيح سي ان بوين، جاوب غلط موان ان بوين، وجاوب خاوي زيرو. دونك اذا ما كنتيش متاكد 100%، جو دي بيان 100% بلا ما تكتب، حيت اللهم تحت زيرو ولا تنقص لك نقطه. بالنسبه للونجلي les questions كاينين على compréhension, vocabulaire, grammaire, conjugaison على كلشي. دونك جو فو كونساي انكم تخدموا شويه لي زانال ديال العام اللي دازو قبل هكا، حتى اذا كان عندكم دي لاكون في الانجلي تقدروا تعمروهم وتقدروا تعرفوا بالضبط شنو خصكم تراجعوا في الانجلي. بالنسبه للمات اللي قرينا بروميير اي دوزيام اني ديال لي كلاس بريباراتوار، جو فو كونساي في هاد لي دو زيبروف انكم تقراو لي بروف كامله دو ا زد وتبداو بالحوايج اللي متاكدين منهم واللي عارفينهم جاوكم ساهلين، وهذا بداو بهم هما الاولى باش ما تضيعوش الوقت. وما نتوما غاديين وانتوما كتمشيو بحوايج اللي هما صعابين كثر واللي نتوما حاسين بهم ياخذوا لكم الوقت كثر. دونك فينالمون في هاد لي دو ماتير هادو ما تخلوش ما جاوبتوش على كلشي لي كيسيون باسكو تروست راه جو دي بيان لا بلوبار دي بيرسون ما كيجاوبوش على كلشي. جاوب على شحال ما قديتي وما تخليش اون بروف تاثر لك على الخدمه ديالك في البروف الجاي. جيسبر كو هاد لا فيديو كانت نافعه لكم اي good luck, you're the best and you can make it. Bye. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bon, je me présente tout d'abord. Je m'appelle Yahya Khabbaz, actuellement en 3e année à l'Institut de Stats. Et bien sûr, j'étais auparavant en prépa de Tanger, promotion. ونبداو بأول حاجة اللي هي كيفاش الواحد يقدر يجري ستريس ديالو. ديك نقول لكم هي ان الواحد يحاول يعمر وقته في ديك اليومين اللي قبل او ديك السيمين او المهم شحال ما بقى. مثلا مثالي غادي يبدا يفكر بزاف في كونكور، في المشاكل اللي عنده، داكشي كيكوزو واحد ستريس اللي هي كبيره بزاف. يعني الواحد يحاول يعمر وقته سورتو في ديك دو جور قبل. صافي لقيت البريباراسيون سالات، حاول تضحك، حاول تنشط، جلس مع لا فامي مع لي زامي، سورتو لي زامي اللي غادي تلاقى معاهم في الانترنا باش تكونوا يعني نهار قبل. حاول ديك الوقت ديالك جلس مع الدراري، ضحك، نشاط، خروج، عمل اي حاجه، المهم ما تخليش راسك الوقت فين تفكر في لي بروف باسكو ديك الجلاس بوحدك. ثاني حاجه هي انك ديك ليماج اللي كتكون عندك على كونكور شي حاجه اللي هي عامين ديال الخدمه، خصك كونكور يعني فهمتي تحط فيه داكشي كامل اللي دوزتي ديال البريباراسيون. يعني كيكون عندنا واحد ليماج اللي هي على كونكور ان شي حاجه قاصحه، شي حاجه واعره، شي حاجه كبيره. نورمالمون هذه شي حاجه اللي هي عاديه، ولكن حنا خصنا نعرفوا نتعاملوا مع. اول حاجه اللي نقدر نقول لكم هي انك تحاول تنقص من ديك ليماج اللي عندك على كونكور، انك تقارنها مع واحد ليفينمون اللي هو بير كيكون وقع لنا في حياتنا. ضروري ما كل واحد فينا وقع له واحد ليفينمون هو اللي كان سبب له ستريس بزاف، اللي كان هو قاصح، فهمتي.
بحال اللي كان المهم صعيب عليه بزاف. يعني اصعب حاجه وقعت لك في حياتك باش كتقارنها مع الكونكور، كتقول وا كاع هو غادي يوصل حتى هذه هي وقعت لي دوزتها وبقيت يعني ما وقع حتى شي حاجه. يعني كاع واش انا مت، واش انا هادي، واش انا هاد. نورمالمون بديك الطريقه باش كطيح غير من ديك ليماج اللي عندك على راسك. على كونكور حاجه اللي عندها علاقه مع لي بروف اللي كيكون ديفيسيل. مور ما كيدوز ديك لي بروف الاولاني من بعد كيبقى لك واحد لي بروف اللي هو كيسبب لك ستريس، يعني كتكون ما فاهموش. الا كان ديك لي بروف الاولاني هو نيت اللي كيعمل لك اللي عندك مشاكل في البريباراسيون يعني وكيجيك ديفيسيل، نورمالمون صافي ديك ستريس دغيا غادي دوز. مجرد ما غادي يمشي لي بروف الاولاني من بعد غادي يولي داكشي نورمال. كاين الناس اللي عندهم ستريس اللي كنجي في لي بروف الاولاني حتى شكون نهار في الكونكور اول مره غادي يدوز فوالا. من بعد ما كيديباسي داك ستريس كتجي واحد ستريس ثانيه اللي عنده مشاكل في البريباراسيون في واحد لي بروف او واحد الماتيير اللي غتجي مثلا صعيبه. هنايا عاود واحد تيب ستريس عاوتاني خصك عاود تستريطيه بوحدو. يجيك ديك الساعه كيولي خصك عاود تقنع راسك بلي تقول فوالا هاد لي بروف هذا ماشي هو لي بروف الوحيد اللي غادي يقدر يتحكم لي في كونكور كامل. الا غير خدمت على لي ماتيير اخرين يقدر غادي كومبونسو لي مثلا هاد صافي. اللي كتقنع راسك بهاد ليدي هادي انه واحد الماتيير اللي عندك فيها مشاكل راه بحال زايده ناقصه، باسكو ملي كتقول هاد الكلام راسك راه هادشي اللي غادي يستوعب صافي. ديك لاتونسيون ستريس اللي كتكون عندك اونفير ديك الماتيير راه غادي تنقص بيان سور. فوالا واحد لو بوين اللي غادي نهضر عليه هي ملي كيكون واحد الماتيير اللي هي ديفيسيل وكيوقع لك ستريس وانت اوسان ديال لي بروف. بحال مثلا في ليكسبيريونس ديالي كان عندي مشكل ديال لي كودروا كيفاش انك تجيري الوقت ديالك اللي غالبا كيكون عند لا بليبار دي ستوديو. ايكو دروا كيفاش تجيري ما بين سانتيز ديسيرتاسيون دروا. فانت في ديك الوقيته ملي كتكون فوالا بديتي الخدمه وكيوقع لك واحد ديكالاج غير في كيوقع لك واحد بروبليم هيدا كتشوف ان لي بروف باقي طويل وانت ضيعتي مثلا الوقت. فديك الساعه كان كيوقع لك بعدا لي كان وقع لي واحد ستريس ديك الساعه. يعني فهمتي اول حاجه خصك تكالمي راسك. واخا كانت عندي الميثودولوجي اللي خدمت بها لي بروف ولكن ديك ستريس راه انا كنت كنقول مع راسي غادي توقع لي. بديتي مثلا بالدروه وصلتي غير فواحد لو بوين حصلت فيه قلت فوالا هذه دروه غير اللي هي نورمالمون كتكون فاسيل شوف شنو يوقع فيها راك ليكونومي. يعني هادشي كيوقع وسط الراس ديالي وانا وسط لي بروف. يعني كيوقع ديك ستريس حتى ليفور ديالك ما غاديش يبقى بحال شي واحد اللي ما ستريساش وسط لي باش الخدمه. فوالا ديك الساعات لاكسيون كوريكتيف ديال ديك ستريس اللي وقعت لك هي انك تمشي تخدم، يعني تسمح في ديك لو بوين اللي عمل لك داك لو بروبليم وتمشي تخدم اسهل حاجه. يعني مثلا كنتي يوقع لك مشكل في ليكو تمشي تخدم مثلا دروا، يعني اسهل حاجه بالنسبه ليك تقدر تكون مثلا واحد الماتير اللي هي مبريباريها مثلا مزيان، ولا مثلا واحد لا بارتي في الكور مثلا اللي هي مبريباريها مزيان وتكون تحطات في كونكور. فوالا بشي ديك الساعه ملي وقع لك البروبليم بدا بها باش كتقنع راسك فهمتي بحال اللي كتسهل عليه الامور. سينو الا بقيتي واحد ديك النقطه ما غاتستريس غير غادي تبقى تزيد وغادي تضيع لو طون ديالك. داكشي علاش لو كونساي ديالي بعدا في الميثودولوجي ديال التريتمون ديال لي بروف ايكو دروا هي انك بدا مثلا لا بارتي يعني راه عندك واحد لا باز ديال النقاط اللي جمعتيها. لما بديتي بصعيبه راه غادي يوقع لك واحد المشكل ديال ستريس وانت ديجا بحال اللي ما عامل والو اصلا انت بادي بداكشي اللي صعيب. ملي بديتي ساهل غادي تقول فوالا راه جمعت واحد خدمت يعني شي حاجه اللي قبل راه نديباسي هذه. الثالث حاجه اللي كنا شفنا في البلان هي اننا غادي نهضروا على ديك ما بين لي بروف شنو الواحد يقدر يعمل. كاين اللي غادي بريباري من الاحسن غير بلا ما تبريبار، يعني غير بلا ما تولي تراجع باش حاجه غير خذ راحه. اما مثلا بالوقيته اللي عندك مثلا ما بين نهار ونهار او مثلا جاكم السبت او الحد بحال اللي كان جا حنا عام اللي فات في كونكور الا بقيت عاقل مزيان فوالا كيكون عندك واحد الوقت ديال بريباري فيه. يعني اللي بغى يبريباري فيه يقدر يريفيزي داكشي. غير هو كيكون واحد المشكل بسيط هو انك تقدر انت كتراجع تشوف واحد لابارتي اللي هي مثلا عندك فيها مشكل او نسيتيها او ليش ما فاهم حتى شي حاجه. ديك الساعات غادي يولي واحد طونسيون ستريس اللي هي كبيره بزاف. داكشي علاش ملي تكون غادي تبريباري اولا غادي تريفيزي حاول ما تعمقش بزاف في ريفيزيون ما تراجعش بزاف باسكو راه غادي توصل لواحد لو بوين ما فهموش غادي تقول هذا غير وحده غادي تبقى غادي ضروري ما غادي تلقى دي بوين اللي ما فهموهمش وداكشي في الراس ديالك بحال واحد لو ترو غادي تكريا وغادي تبقى توسع. انت بديتي مثلا بلافيش ديالك اللي عندك واجده وصلتي واحد تيغي مثلا نسات لك اولا ما فهمتيها غلط اولا شي حاجه كتكري لك واحد لو ترو نوار اللي هي في الدماغ ديالك غادي تبقى غادي كتريفيزي غادي توصل لواحد لو بوين عاود نسيتي ديك لو بوين ديك لو ترو نوار اللي وقع لك في الدماغ ديالك غادي يبدا وغادي يتوسع. هذاك هو ستريس غادي تزيد توسع لك ستريس على راسك غادي تقول فوالا انا ما فاهم والو في هذا الماتير فهمتي. فحاول في الريفيزيون ديالك دوز غير داكشي بزربه بعينك وصافي هاي بلا ما تحاول راجعت فيهم. بون
مور ليكري، يعني اخر حاجه اللي غادي نهضروا عليها في هذا الفيديو هي من بعد ليكري. نيشان يعني كتبدا بريباراسيون لوغال. ملي كنقول لك بريباراسيون لوغال يعني ما تسنى لافيشاج ديال ليكري لا والو. كتبدا اول حاجه تشوف ديك لي كيسيون اللي هما كيتعاودوا بزاف. كتبدا مثلا فهمتي غتعمل واحد بريباراسيون اللي هي بازيك بروجي بروفيسيونيل ديالك، يعني كتعمل غير داك لي بوين اللي هما اسونسيال. كتبدا غير داكشي اللي بازيك باش من بعد ملي كيبدا ملي كيتافيشا مثلا ليكري كتبدا السيمولاسيون ديال لوغال. راه غالبا كيتهز كلشي، يعني ماشي غالبا راه ميغال. ديك الساعات مور ما كيتافيشاو لي ريزولطا كتبدا نيشان بريباراسيون ديال اللغه، يعني اترافير لي سيمولاسيون اترافير داكشي اللي وجدتي مور ما ساليتي ليكري اللي كاين. فوالا غادي نزيدكم غير شي حوايج هيدا بصراحه، يعني شي حاجات اللي نسيتهم سوا ما هضرتش عليهم، وشي حوايج اللي هما غير اضافيين بحال مثلا ما بين لي بروف لي بروف ديك القضيه ديال انك تخرج وتبقى تسقسي وتهضر وتقلب وتبقشش غينساها كاع. ولي بروف دوزتيه مزيان ولا ما دوزتيهش مزيان نساه باش ما يعطل عليك نسى. وديك الساعات ارا اللي موراه كتحط لي فور ديال كامل، كتعطي داكشي اللي عندك كامل كتنسى ارا نشوفوا اللي موراه. فوالا كوم سا كيمشي هاد لونشينمون ديال لي بروف باش ايبروف ما ياثر على ايبروف باش ايبروف. فوالا. واخر حاجه اللي هي من بعد ما تسالي لي زيبروف كاملين من مور ما دوز ليكري او مور ما دوز حتى لغات بلا ما تبقى مفيكسي واحد بحال واحد لاطون ديالك ديال لي ريزولطا. يعني مجرد ما كنساليو ليكري كتبدا تقول ضامن في هاد الماتيير غادي تجيب فيها بلانو اولا ضامن يعني خصك تكون من لي 20 بروميير يعني في لا ليست اولا مثلا تجي من 100 الاولى. فصافي مور ما تسالي الامتحان بلا ما تبقى تفيكسي واحد الريزولطا اللي خصك تكون فيه باش ما طلعش ساق التطلعات ديالك بزاف ونهار يجيو الريزولطا يوقع لك واحد ديسيبسيون. فصافي مور ما دوز لي بروف الريزولطا خليها تجي. ما لقيتي مع راسك انت دوزتي لي بروف مع راسك فرحان كلاسمون ديالي ضامنو اترافير داكشي اللي درت كونكور ما يقدر حتى شي واحد يعرفو. صافي كدوزو كتنساه والريزولطا ما تفايض غير نساه. سي تو هادشي اللي كاين. بون ميرسي ا فو ميرسي. Bonjour chers préparationnaires, je vous espère en bonne et due forme. Je me présente, je suis Madiha Mkhannet, étudiante en première année Master Finance d'entreprise à ISCAE Casablanca et ex-CPGUiste en filière ECT au Centre Moulay El Hassan de Tanger, promotion 2017-2019. J'espère que vous êtes prêts et excités pour vivre cette expérience de concours et d'intégrer par la suite les écoles de vos rêves. Je suis consciente que le stress est à son comble pendant cette période qui est perçue comme une bouffée d'angoisse, mais ne vous inquiétez pas, tout se déroulera bien, vous êtes capable de tout surmonter et vous allez certainement avoir de très bons classements parce que finalement le concours marocain n'est pas la mer à boire, il reste facile et vous allez certainement assurer. De part de mon expérience, ce que je peux vous conseiller vraiment, c'est d'éviter le stress ou au moins de le rendre positif pour être plus productif et performant. J'insiste aussi sur la motivation intrinsèque, cette motivation qui vient de l'intérieur de nous parce qu'elle est indispensable avant de passer le concours. Elle va vous aider à continuer jusqu'au bout et à vibrer de positivité. Aussi, pendant la dernière semaine qui précède le concours, essayez de prendre du temps pour vous et faites-vous plaisir, au moins les 2 derniers jours avant le jour J du concours. Ne dramatisez pas la situation parce que ça va aller et ça va aller dans de bonnes conditions, Inch'Allah. Cela reste une part. D'une autre part, le jour de l'examen, je vous conseille de bien vérifier vos affaires, de bien respirer avant d'entrer à la salle d'examen. Et quand on vous donne les copies, prenez de 5 à 10 minutes pour les lire attentivement, marquez les mots-clés, répartissez le temps de l'examen sur chaque question et essayez de ne pas rédiger la totalité de vos réponses sur le brouillon parce que ça va vous faire perdre du temps et vous risquez par la suite de ne pas recopier les réponses sur la feuille d'examen. Et finalement, pour les personnes qui visent passer aussi le concours écrit de l'ISCAE, je vous conseille de ne pas répondre arbitrairement au QCM. C'est à ne pas faire parce que ça va vous pénaliser en termes de notes et finalement, veillez à ce que vos copies soient lisibles et vos réponses soient précises et concises. Et je vous souhaite un très très bon courage et bonne chance. Vous allez assurer, vous allez réussir et vous allez intégrer l'école que vous aspirez, Inch'Allah.
Bonjour, je me présente, je suis Hanan Samar, j'ai 21 ans, je suis étudiante en troisième année à l'UNCG de Stade et je suis ex-CPGiste à lycée Moulay Hassan. Pour ne pas tarder, je vais parler très brièvement, elle a 3 points qui me semblent très intéressants. Tout d'abord, je vais commencer par parler du stress. Le stress c'est quelque chose de normal. Le stress, كاين في اي دومين في اي حاجه غنديروها في حياتنا كيجينا ستريس كيكون عندنا ان بيتي اكسبوزي ولا عندنا اي نيمبورط كيل شوز كيجينا ستريس. Donc, le but, c'est de savoir comment gérer le stress باش يعطينا un résultat qui est positif. Avec d'autres mots, خصكم نتوما اللي تحكموا في هذا لو ستريس ماشي هو اللي يتحكم فيكم. دونك نتوما ديروا في بالكم بلي راكم خادمين كاع لي زيبروف مثلا موجدين 2 ans بريباراسيون نتوما كتبريباريو دونك ما غتحط شي حاجه اللي خارجه على داكشي اللي قريتوه. وانا je suis sûre et certaine que ce n'est pas du tout difficile d'avoir un très bon classement. راه سهل بزاف انكم تكلاساو parmi les 50 premiers ولا les 20 premiers ولا les 100 premiers. Deuxième point, d'après mon expérience personnelle غادي نهضر على هذا البوان هذا. حنا في العام اللي دوزت انا فيه الكنايم كان عندنا دوزنا لونتربريز اي سون انفيرونمون في العشيه لا كولتور جينيرال. ابري كان عندنا لو ديمانش كان ما فيه والو واثنين كان صباح لنا جيوبوليتيك. دونك انا ديك الحد قلت مع بالي بلي في الليل غادي نراجع لا جيوبوليتيك غير غادي نقرا. ملي جيت في الليل صافي يعني ديك جو بونس ديك 9 هكاك جيت باش نراجع هيدا كنلقى راسي بحال ما عاقله على والو كيفاش جبت لي فيش كلهم ديالي وبديت كنراجع. وانا داكشي عمل لي ستريس بزاف صافي كنقول ما نعقل على والو ما غندير والو في لي بروف صافي مشاو لي 2 ans دو بريباراسيون وانا لا جيوبوليتيك اللي كنت خدمها بزاف وما غنجاوبش فيها الوغ كو هادشي ما كاينش هادشي غير لو ستريس هو اللي كيعملو. حيت انا بقيت ديك الليل فريمون دوزت واحد ليكسبيريونس اللي فريمون خايبه واللي ما نبغيش شي واحد يتعاود يتحط فيها. دونك ايفيتي انكم تراجعوا قبل لي بروف تقولوا مع بالكم نو هاد الحاجه انا نسيتها راه نبدا نراجع ديال الديبي صافي غير قراو اولا كاع بلا ما تقراو حيت صافي نتينا بريباريتي واحد لا ماتيير تبارك الله كبيره وغيش دانفورماسيون ما يمكنش تجي في اون جورني انك تراجعها كلها. دونك صافي بقيت نعست جو مي رابيل تري بيان كو نعست ديك الليله انا مشيت نعس صافي قلت ان شاء الله اللي بغاها الله هي اللي غتكون. مشيت نعس مي ما جانيش النعاس فريمون كان واحد ستريس. انا ما تستريسيتش في البروميير جور كثر ما تستريسيت في النهار ديال الجيوبوليتيك. دونك سي فو بلي c'est un conseil d'après une expérience personnelle évitez de réviser l'île ديال l'examen ديال le concours. Le troisième point en ce qui concerne la révision entre les examens. مثلا عندكم une épreuve de 4 heures après je pense كترتاحوا 1 heure وكترجعوا تكملوا l'épreuve ديال العشيه. في ديك 1 heure واش نريفيزو او با. انا بيرسونيلمون بعد لي زيبروف ما كنتش كنريفيزي. بعد لي زيبروف كان عندي دي بتيت فيش كنراجع فيهم شي حاجات اللي غير زعما غير اسونسيال اللي زعما دي بحال دي تيتر غير باش نعقل شويه وصافي. دونك حتى هما ايفيتيو انكم تستريسيو راسكم حيت اللي في بالكم هاو في بالكم. اون فوا كتحط لي بروف غير جوست بوغ رجعوا له شويه. انا اون فوا تحطت لي بروف ديال جيوبوليتيك انا كان جاتنا لاشين جو مو رابيل تري بيان ما كنتش راجعت كاع ديك لو ديمانش ما كنتش راجعت لاشين قلت صافي غنمشي نعس وان شاء الله اللي بغى الله هي اللي غتكون. وانا ديك لاشين كنت كنقول الا جاتني راسي شنو غندير فيها كنحاول نفكر كاع ما عندي حتى شي ايدي. اون فوا تحطت لي بروف صافي بداو الافكار كيزلو. دونك لو بوت من هاد الهضره كامله ايفيتيو انكم تستريسيو راسكم بيدكم صافي. شي حاجه نتوما راجعتوا تبارك الله شوف شحال 2 ans ولا نقدروا نقولوا شي 1 mois البريباراسيون نتوما كتبريباريو. دونك ان شاء الله ما غتحط شي حاجه اللي خارج داكشي اللي قريتوه وصافي. Merci beaucoup, je remercie encore une fois l'association CPGE Alumni pour cette initiative où je vous souhaite un très bon courage. Ce n'est pas du tout difficile d'avoir un très bon classement, c'est très facile et merci.